في بداية الزيارة حضر السفير الأوكراني في عمان حفل كلية معان الجامعية بذكرى معركة الكرامة الخالدة. هذه المعركة التي سطر فيها جيشنا الأردني المصطفوي أروع صور الدفاع عن ثرى الوطن الحبيب، مستذكرين في خطاباتهم التضحيات الجسام التي قدمها الجيش العربي في هذه المعركة الخالدة. وقدمت فرقة معان للفلكلور الشعبي بقيادة الفنان الأردني محمود أبو حيدر فقرات تغنت بالوطن، والقائد نالت إعجاب الحضور. ثم التقى السفير الأوكراني في عمان بعدد من أعضاء الهيئة التدريسية في كلية معان الجامعية وأبناء المجتمع المحلي، حيث قدم نائب عميد كلية معان الدكتور إبراهيم أرفوع إيجازا عن الكلية وإنجازاتها والتطلعات المستقبلية لها، فيما قدم خبير السكك الحديدية في الأردن الدكتور أحمد تلهوني إيجازا عن أهم المشاريع في المحافظة، من أهمها الطاقة الشمسية وخطوط نقل السكك الحديدية والميناء البري. الزيارة كانت حقيقة موفقة. زرنا جامعة البلقاء التطبيقية كلية معان، وقد تم توقيع اتفاقية لتبادل الخبرات في مجال البحث العلمي والبعثات الدراسية. وبعدها توجهنا إلى منطقة تنموية في منطقة معان للاطلاع على المشاريع المنوي إقامتها، مثل الميناء البري ووصلات السكك الحديدية ومشاريع الطاقة. وبنتأمل أنه تصير حركة استثمارية أقوى وأقوى، والسفير أبدأ اهتمامه، والشركات الأوكرانية في الآن إن شاء الله ستكون في القريب العاجل في هذه المنطقة. احنا تزامنا مع احتفالات المملكة الأردنية بعيد معركة الكرامة، ووجود السفير الأوكراني في كلية معان الجامعية، عرضنا هاي اللي هو التعليم التقني على سعادة السفير الأوكراني، وأوعدنا أنه إن شاء الله راح يعمل لنا يعني تعاون في البحث العلمي وفي المجالات التطبيقية اللي بخص جمهورية الأوكرانيا، اللي هي جمهورية أوكرانيا في الاتحاد السوفيتي. وفي ختام اللقاء تم تكريم عدد من المهتمين في هذا المجال نظرا للتضحيات التي قدموها في هذا المجال. وحضر اللقاء رئيس بلدية معان الكبرى الدكتور أكرم كريشان ومدراء الدوائر وشيوخ وجهاء المحافظة وعدد كبير من المدعوين. اهتمام كبير من الجانب الأوكراني للاستثمار في منطقة معان التنموية في عدة مجالات، منها الطاقة الشمسية والسكك الحديدية والميناء البري. رعد عوجان، التلفزيون الأردني، معان.